اهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده هنشرح حاجتين مهمين جدا، ازاي تشيك على العربيه بتاعتي وتشيك على الميكانيكا بتاعتي. يلا بينا. اهم حاجه اول ما اصحى الصبح هتشيك على العجل بتاعي. لو حسيت ان العجل بتاعي مريح على الارض او في كسر شويه، لازم في الوقت ده ابدا انفخ العجل بالمنفاخ اللي معايا في العربيه. ولو مش معايا المنفاخ هتوجه لاقرب مكان، طبعا ما امشيش بالعربيه والعجل مريح على الارض جامد. طيب بعد كده بخش على الميكانيكا بتاعتي، بفتح طبعا كبوت العربيه بتاعي. وفي حاجتين مهمين أوي لازم اعملهم الصبح. اول حاجه بتشيك على الميه بتاعتي وبتشيك على الزيت بتاع العربيه. الحاجتين دول طبعا مهمين جدا. عندي المكان بتاع الميه بيكون شكله كده بالظبط، وهي دي قربة الميه، بيكون في علامه ماكسيموم وعلامه مينيموم. طبعا ان هي الميه بتبقى واصله عند الماكسيموم، بس طبعا العلامات دي احنا هنظهرها على الشاشه عشان هي مش ظاهره معايا في التصوير قوي. طيب هي الميه كده مظبوطه معايا. طبعا موضوع الميه ده وزياده الميه بيختلف من عربيه لعربيه. لو العربيه عمرها الافتراضي بتاعها قديم شويه، عربيه موديل 90، فطبيعي ان انا كل يوم الصبح هبدا ازود ميه. طب لو عربيه لسه موديل السنه، فطبيعي طبعا الحاجات دي بتتعمل مع الصيانات وكده. مكان الزيت بيكون ده الشكل بتاعه، بيكون لونه اصفر، وبقدر ان انا اتشيك عليه بالطريقه دي. وللعلم هو انسب وقت اصلا تقيس فيه الزيت هو الوقت الصبح، ده هيطلع معاك زيت المقياس مظبوط جدا. طيب العلامات دي بتدل على ايه؟ قرب كده. العلامة دي مهم جدا ان انت تبقى فاهم، لو هي وصلت معاك الزيت لحد هنا يبقى كده الزيت طبعا ناقص معاك. الطبيعي النورمال ان الزيت يوصل لحد العلامة دي او اقل منه شوية صغيرين، وده الطبيعي بتاعنا. طيب هنجرب كده نقيس الزيت بتاع العربية دي. وده كان الشكل اهو بالظبط زي ما اتفقنا ان مقياس الزيت وصل لحد العلامة التانية، فطبيعي ان كده الزيت بتاعي مقياسه كويس جدا في الموتور بتاع العربية دي. محدش يقولك ان انا لو مسكت الزيت بالشكل ده يبقى اللزوجه بتاعته كويسه، يبقى كده نمشي بالزيت او كده. الطبيعي ان انت تغير زيت الموتور مع الصيانه بتاعه العربيه، مع عدد الكيلوهات اللي انت بتستهلكه من العربيه مع المشي والمشاوير اللي انت بتقضيها. وبكده يبقى احنا اتشكينا على اهم علامتين، الزيت والميه. وكمان في علامات بتظهر معايا في التابلو بتاع العربيه، وهي بتبقى علامه الزيت والحراره. لو في عطل في الحاجات دي هتبدا تبين لي عندي في العداد بتاع التابلو علامه الزيت او الحراره ان انا عندي عطل في العربيه. حاجات جوه العربيه لازم تكون عارف الاسامي بتاعتهم، زي الزيت بتاع الباور. زيت الباور ده هو اللي بيخلي عندك الدركسيون بتاعك مرن قوي. كمان زيت الفرامل. زيت الفرامل ده اللي بيساعد ان العربيه الفرامل بتاعها يكون اداها كويس. والجزء ده طبعا الهيكل الكبير ده بيكون الموتور، وده المكان اللي احنا بنزود بيه زيت الموتور، بيبقى واخد شكل علامه الزيت اللي بتبقى جوه التابلو بتاعه العربيه. كمان عندي حاجات مهمه تاني زي الريداتير. ده الريداتير اللي بيكون فيه المية بتاعة العربية. وكمان قصاده المراوح. لو أي حاجة من المراوح دي بتشتغل على سرعتين، لو السرعة الأولى أو التانية فيها مشكلة علامة الحرارة هتنور معاك، ولو المية بتاعتي ناقصة برضو علامة الحرارة هتنور معايا. والعلامة دي علامة المية بتاعة المساحات. والسير ده سير المجموعة، السير ده مهم جدا، ولو السير ده اتقطع ما بيخليش العربية تشحن البطارية بتاعتنا. ليه؟ لأن السير ده مربوط بالدينامو بتاعنا، والدينامو ده هو اللي بيولد طاقة للبطارية. لو السير ده مقطوع علامة البطارية هتنور معايا. كمان علامة البطارية هتنور معايا لو المكان ده مش مربوط كويس، اللي هو الموجب والسالب بتاع البطارية. وللعلم الجزء الجلد اللي موجود ده هو معمول سيفتي ليك انت، عشان لو لا قدر الله لو ده مش محطوط بالشكل السليم بتاعه وسايبه كده، والكبوت ده نزل على العربية، حد قاعد على العربية، ده بيعمل قفلة مع السالب والموجب، فده طبعا ضرر أوي. فلازم دايما ابقى عازل الجزء بتاع السالب والموجب للعربية بالشكل ده. واللي انا عملته دلوقتي ده اي امان ليا، ولو الحاجات دي باظت بجيب طبعا غيرها وبركبها تاني. كمان لازم تكون عارف ان ده اسمه فلتر هواء. فلتر الهواء ده الاكسجين اللي بيدخل للموتور بتاع العربية، لازم مع الصيانة بتاعته ابدأ اغيره عشان افضل احافظ على السحب بتاع العربية. كمان الناس اللي بتشتكي من سحب العربية، حاجتين يأثروا على سحب العربية: فلتر الهواء والبوجيهات بتاعة العربية.
ودي طبعا لو انت مش بتعمل الصيانه بتاعتهم باستمرار، يعني مش بتغيرهم باستمرار، هتلاقي صاحب او اداء العربيه معاك مش احسن حاجه. ميكانيكيه العربيه مش بتقتصر على الموتور بس، كمان عندي العفشه بتاعت العربيه. لو حضرتك ماشي في مكان مكسر او كده وسمعت اصوات جوه العربيه، فدي عفشه العربيه. عفشه العربيه بتتكون من حاجات كتير قوي، زي المقصات، المساعدين، والبطاحات بتاعت العربيه، وكمان علبه دركسيون بتاعت العربيه. ان وانت ماشي بالعربيه في مكان مكسر، لو حسيت ان العربيه بتتهز معايا او حسيت ان العربيه بتطلع اصوات معايا، فده معناه ان انا في مشاكل عندي في الاجزاء دي، فلازم على طول اتوجه لحفشجي او اتوجه للميكانيكي بتاعي او اتوجه للتوكيل بتاعي، وابدا اشوف المشكله فين بالظبط. ما ينفعش اتجاهلها لان على الطريق بتسبب مشاكل كتيره قوي. وانا هقول لك شويه مشاكل كده ممكن تحصل معاك على الطريق، وهتبقى فاهم ايه السبب بتاعها. لو انا ماشي على طريق سريع وحسيت ان العربيه بتحدف مني يمين او شمال، فده حاجه من الاتنين: لا ظبط زوايا، لا اما انا عندي عجله مريحه على الارض شويه. ولو انا ماشي بعد سرعه 80 وحسيت ان الدركسيون بيعمل معايا زي فايبريشن كده جامد، فده معناه ان انا العجل بتاعي محتاج ترصيص. الترصيص ده معناه ايه؟ الترصيص ده معناه ان الجنط بتاعي لما ببدا اخد بلاعه او مطب بتفاجئ بيهم على الطريق، الجنط بتاعي ده الدوران بتاعه ما بيبقاش زي هو 360 درجه، فبحتاج ان انا اروح ارصصه عشان يرجع الدوران بتاعه كويس. وده بيخلي ان يرجع الدركسيون معايا ما احسش بالفايبريشن بتاعه. ومن الاعطال اللي بتحصل معانا كتير قوي البطاريه بيبقى لها عمر افتراضي، طبعا احنا ساعات بنتجاهلها كتير قوي. فدلوقتي بقى فيها اوبشن جديد كده، ان اي بطاريه بتنزل في السوق، بص العلامه دي كده، العلامه دي كده لو جايه معايا باللون الاخضر فمعنى كده ان هي لسه ما انتهتش. طب لو بقت سودا معنى كده ان هي خلاص بقت في الاكسباير بتاعها، فطبعا كده ده حاجه بتبين لي عمر البطاريه كمان، حتى لو انا الفاتوره بتاعتي مش لاقيها او مش فاكر انا جبت البطاريه دي من سنه كام او من يوم كام. كمان في حاجه كمان هتخلي علامه البطاريه تنور معايا في العربيه: المكانين دول، السالب والموجب بتاع العربيه لو مش مربوط كويس، انا باجي اتشيك كده، لو حسيت ان هما بيتهزوا جامد يبقى معنى كده ان هو يخلي علامه البطاريه تنور معايا. وكمان ايه تاني؟ المكان ده اللي هو سير المجموعه ده مهم جدا، لازم يتعامل مع صيانه العربيه. لو بصيت عليه بعناية كده ولقيت ان السير مقطوع، على طول افهم ان ده اللي بيخلي علامه البطاريه منوره معايا. وطبعا في الحاله دي ما اقدرش امشي بالعربيه طول ما هو مقطوع، الاحسن ليا ان انا اكلم الميكانيكي بتاعي، والميكانيكي هيرشح لي انا هعمل ايه بالظبط، ممكن يبعت لي حد يركب السير على طول في نفس المكان. مش المستحسن ان انت تمشي بالعربيه والسير بتاعها مقطوع.